حقا واش يديروا؟ ليك شتا ديك تاع افي، ما زدتش نحط رجلي في الكاميرون، اقسم بالله ما زدت نحط. ما يحبوا ترداب. على بالي ما كاش وين stationner، انت المهم حطهم، هما يروحوا يشروا. صح بيدرو، المايونيز. وشنو ما نجيبش هريسه؟ كثر المايونيز. انا وفوضى ما ناكلوش الهريسه، donc هكذا باش ناكلوا كيف كيف. انا بلا هريسه. تبع، اذا ما كفاهمش دراهم اعطيهم لهم، بعد انا نرجعهم لك ولا زيدهم في الحساب الغدي. كثر البصل والطوماطيش يا محينك، عمر عمر عمر. يا حسام، هذا وين دخلتك demander الماء، ايا حشم. ها واه، بدلوه بدلوه، ها. وين سي محمد؟ مازال ما نخرج، قلت لك عرقلاسه، ما قلتلكش les adducteurs. واش بيكي؟ منا ولي مازال كيفاش جازت la Coupe d'Afrique؟ شريكي، جيب لي demander كريبوني. او كريبوني، jamais سمعت بها. كي ما نشربش قهوة العشية كاع ça va pas. ياك ما زعفتش؟ ما تصرنيش ومنا منها. واش بيك زعفت؟ طايح لي كريستيانو هدايا، هادو تاع Coupe d'Afrique خليهم. يا وين نوض شريك؟ باين عليك. قول لي جاو، شوف داخل ال sachet تلقى ساندويتش بيض حرفي، اعطيه المحرز وما تجبدش les sandwichs قدامهم كاع، فهمت؟ البيض. يا ودي مليح البيض، انا كليت ساندويتش. اسمعني، دات معايا البنه. كي في الكاميرون ما شربتش البن، نشرب البن في الانجليز، لو البني. اقسم بالله غير حصان. صرتني.